صباح النور وزلات، كي صبحتوا لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم على القناه. كنشكر المتتبعات ديالي الوفيات اللي كيما يدعموني دائما بلي بارطاج ديالهم بلي لايك ديالهم، ما كيبخلوا عليا حتى شي حاجه. وكذلك غادي نغتنم الفرصه وغادي نرحب بالبنات الجداد اللي يعني كيتابعوني مؤخرا. شكرا لكم بزاف، شكرا على الثقه اللي كديروا فيا وعلى الالتحاق ديالكم بالقناه. كنتمنى نكون عند حسن ظنكم. المهم اليوم ان شاء الله نهار جديد. راني يلا خرجت من الطبيبه البنات، هذه راه العشيه كرنا عندي الرونديفو مع الثلاثه. ديكو راني ما صورتش لكم في الصباح، يعني ما كانش عندي شي حاجه نصورها. فقت على خاطري الروتين ديال الفطور وصبحت عندي صراحه الدنيا نقيقيه. غير شي ناس درتهم في لا ماشين وصافي هكايا وجدت راسي وخرجت. كان عندي رونديفو البارحه البنات. الصراحه جاتني اون كريز ما نعستش ديال هكا، ضروني المفاصل ورجلي كتحرقني بزاف، فما نعستش حتى ل5 الصباح. عاد غمضت عينيا وكان من الضروري نجي نشوف الطبيبه ديالي نشوف شنو غتقول لي باش ما نضطرش نمشي لي زورجونس. يعني باقي ما زادش عليا الحال. دابا كنحس براسي شويه لانني خديت دي زونتي انفلاماتوار وجيت باش نشوف شنو غتنصحني شنو غتقول لي، واش نمشي عند الاختصاص ديالي الطبيب الاختصاصي ديالي في بيزونسون عند روماتولوج، اولا نمشي لكوميم لي زورجونس باش نشوف شنو غيديروا ليا. فطلبت لي انني ندير اون راديو ديال لي سيرفيكال. المره الاخرى كنت ما درتهمش، دابا عاد خديت رونديفو باش تشوف يعني ليفولوسيون واش كاين شي حاجه ولا لا. ديكو راني غادي نديرهم ان شاء الله وغادي نبارطاجي معكم نشوف واش كاين شي حاجه جديده في لي راديو ديالي. حيت كما كنت قلت لكم فاش هضرت لكم في لا فيديو على لا مالادي، بور لو مومون كاع لي راديو انا ما كيبان فيهم حتى شي حاجه، كو سوا في لو باسان في لي سيرفيكال في الدار ما كتبان حتى شي حاجه. و بارفوا يا دي جون كيشد ليهم الوقت باش زعما باش يلاه تبان ليهم شي حاجه. المهم انا راني واقفه في واحد لاغي ديال البيس كنتسنى جارنا غادي يجي يديني نمشي لا فارماسي ونمشي نتقدى شي حاجه. المهم انا موانسه معكم او ميم طون. صافي هادشي اللي كاينه. و ميم طون البنات جبت معايا الدوسي حيت انا كما كنت قلت لكم عندي اون ريكونيسونس دو ترافايور هانديكابي. شنو هي؟ عندي واحد هكا اون اتستاسيون كوم كوا انني عندي دي بروبليم دو سونتي. كديروا ان دوسي في الام دي بي اش سونتر هذاكشي ديال لي زانديكابي. ما نقدرش نخدم اي خدمه، يعني عندي ان بورسونتاج. الخدمه خصها تكون ادابتي داكشي لي ريستريكسيون دو ترافاي، يعني دزت باغ لا ميديسين دو ترافاي هما اللي كانوا صيفطوني باش درت هاد لا ريستريكسيون دو ترافاي. وعليها كنت قلت لكم راني نتبع عند كاب امبلوا اللي هو بحال بول امبلوا، مي هذا سي بلوس ديستيني للناس اللي عندهم دي بروبليم دو سونتي وعندهم هاد لا ريكونيسونس دو ترافايور هانديكابي ولا ils sont carrément handicapés وكيقلبوا على اون فورماسيون ولا على خدمه بلوس ادابتي. فوالا دونك او ميم طون علاش جبت معايا الدوسي. انا غادي نوريه لكم الدوسي ديال الام دي بي اش اللي هو هذا. كان خاصني نعمرو البنات باش ندير الغونوفلومون لان هذيك لاتيستاسيون كيكون فيها غير 5 ans. المهم بغيت نتقاسم معكم هاد المعلومات. كاين البنات اللي غادي يكونوا عارفينهم وكاين اللي ما يلاه جاو ما كيعرفوش هذا الشيء. دونك فوالا غير انا البنات ما عنديش اون الوكاسيون بور ادولت اونديكابي اللي كنقولوا ليها لا اش لا ا اش. ما عنديش انايا حيت باقا ما كناخذش تريتمون ديال المرض اللي عندي وباقا السيتوياسيون ديالي ميديكال ما وصلتش، يعني فريمون كنعس في السبيطار بزاف وداكشي. لحقاش باش ديروا اون دوموند وتاكسبتا ليكم خاص يكونوا عندكم بزاف ديال لي جوستيفيكاتيف ميديكو. وانا باقي ما عنديش. لحقاش واحد البنت كانت كتبتها لي في التعليق قالت لي انت عندك هاد لا مالادي ال دي مالادي كرونيك اللي كتسبب لك مشاكل صحيه بزاف، علاش ما دايراش الدوموند يعني تعاونك ماديا. فانا راه درتها العام الاول البنات فاش يلاه عرفت لا مالادي ديالي وكانت ترفضات، يعني عطاوني لا ريكونيسونس وما عطاونيش ليد فينانسيير او لا كومبليمون هاد لا اش هادي ما عطاوهاش ليا. مي دابا ملي شفت الطبيبه قالت لي خصني نشوف مع الروماتولوج ديالي يدير لي شي اوراق باش نعاود ندفع. المهم انا بور المومون شوي با بريسي، يعني غنتسنى واحد البيريود حتى من بعد ونديرها. دونك هادو سي جوست دي انفورماسيون بارابور او جون اللي عندهم دي بروبليم دو سونتي.
بما انني بديت يعني كنهضر معكم وكنتلف معكم الوقت على بول امبلوا وعلى الخدمه وعلى كاب امبلوا. كنت تحت في واحد المنشور في واحد الجروب في الفيسبوك، واحد السيده كتسول، جات لفرنسا يعني غير مؤخرا، ما كملاش عام، غير شي شهوره، وبغات تسجل، وراجلها تيقول ليها ما عندكش الحق بغات ديري فورماسيون، خصك تكوني ديجا خدمتي، ما عندكش الحق يعني تسجلي، خص يكونوا عندك لي فيش دو باي، وخصك على الاقل تكوني 3 سنين في فرنسا. وبزاف ديال الناس كيجاوبوها كيقولوا لها هادشي راه ماشي بصح. المهم وقلت راه فريمون كاينين الناس اللي ما كيعرفوش هاد لي زيتاب هادو ملي يلاه كيجيو لفرنسا. فاللي بغيت نقول لكم البنات، فوكاش كتسجلوا في بول امبلوا، واش عندكم الحق تسجلوا ولا لا؟ بول امبلوا مفتوح للجميع، سواء كنتي فرنسي او لا مغربي ولا سوداني، من اي دوله كتمشي تسجلي فيه. الحاجه الوحيده اللي خص تكون عندك وكيطلبوها لك هي النيميرو د سيكورتي سوسيال. يعني نفرضوا انت جيتي لفرنسا ودرتي الدوموند ديال لا كارت فيتال ديالك ولا سيكو، تكوني مسجله مع الزوج ديالك. في الاول حنا كاملين كنكونوا مسجلين مع الازواج ديالنا، ولا خدمنا من بعد كنبدلوا الريجيم ميديكال. دو فاصون كتكون عندك انت اون كارت والراجل ديالك اون كارت. ملي كيخرج لك النيميرو ديال السيكوريتي سوسيال، واخا تكوني دايره غير دوموند وعندك نيميرو بروفيزوار، هذاك كتمشي تسجلي فيه بول امبلوا. اول حاجه كتمشي لو سيت، اي واحد يقدر يتسجل بدون شروط ديال الاقامه. يعني يقول لك شي واحد بحال هذا السيد اللي قال لمراته خصك تكوني 3 سنين وانت في فرنسا، ما كاينش هذه القضيه هذه. وخا تكوني يلاه حطيتي رجليك ودوزتي غير ان موا ولا دو موا بغيتي تسجلي، ممكن تمشي تسجلي، ما كاينش مشكل. وحتى لي فورماسيون يا با دوبليغاسيون انك تكوني ديجا خدمتي او درتي شي حاجه باش يعطيوك دي فورماسيون كيعطيوهم على حساب لا موتيفاسيون و ليد فينانسيير كيعطيوها على حساب لي ريسورس ديال لا فامي. هادشي ما عنده حتى شي علاقه مع المده ديال الاقامه ولا كواك سوسوا. دونك اللي بغات تسجل في بول امبلوا كتمشي لو سيت ديال polemploi.fr، كتعمروا دوك لي زانفورماسيون اللي طالبين لكم كاملين، وصافي كيصيفطوا لكم ان رونديفو. ما عرفتش انا واش المدن كاملين دايرين بحال هكا، كيصيفطوا لكم ان رونديفو للدار، ان كوريي كوم كوا راه فوز ات كونفوكي. تما كتشوفوا اول مره الكونسيير ديالكم ولا الكونسيي ديالكم ديال بول امبلوا، كديو معكم دوك الدبلومات او اي حاجه خدمه خدمتوها، اي حاجه واخا تكون غير فيش دو باي ديال ساعه، كتديو هذاك الشيء كامل وكديو ان سي في. من الاحسن يكون عندكم ان جور، سينو كطلبوهم انكم ديروا ان سي في، كيصيفطوكم ديروا واحد لا بتيت فورماسيون فيها اون جورني. بول امبلوا فيه بزاف ديال لي فورماسيون كي سون با بايي ولكن مزيانين. انا الصراحه العام ديالي الاولاني فاش جيت كنت كنقنط، درت كاع لي فورماسيون ديال بول امبلوا هذوك اللي بعدا ما كنتخلصوش فيهم. يعني تمشي تعلمي تصايبي السي في ديالك، واخا شي حوايج ما كنتش محتاجه ليهم كنت كنمشي ليهم البنات. كاينين دي زاتوليي كيعلموك تصايبي السي في ديالك، ديري له لا ميزون باج. كاينين دي زاتوليي يعني دي الورشات، كتعلمي كيفاش تكونيكطاي في لو سيت ديال بول امبلوا، كيفاش تجدي السي في ديالك، كيفاش تابوناي لي زوفر. فهاد الشيء كامل البنات بول امبلوا كيعاونكم باش ديروه، وكيعطيكم الفرصه انكم ديروه غراتويتمون. يعني ما تتخلصوش عليه، غير كتكون اوبليغاسيون ديال الحضور. يعني الا ما حضرتوش الكونسيي بحال اللي كيبقى يشد معكم شويه الضد. يعني بطبيعه الحال الا بينتوا الموتيفاسيون ديالكم وكتمشيو لي رونديفو اللي كيعطيوكم، واخا انت ما مخلصاش كتبيني بانك راه باغا تخدمي وباغا تحركي. كذلك كاين دي فورماسيون ديال اللغه اللي شي مرات كيكونوا اونغلي تكنيك كوميرسيال او لا لغه اخرى، كتكون فيها 80 ساعه ولا 100 ساعه كتخلصوا عليها، كيديروهم دي سي اف ا، دي سونتر دو سي اف ا، دي تروك بحال هكا. هادو سي انتريسون الناس اللي باغيين يعمروا السي في ديالهم، وكذلك يتعلموا شويه هاد يعني بحال دابا اونغلي تكنيك كوميرسيال. شي وحده كتخدم ان سونتر كابيل مع الناس ديال برا ولا هادي، تقدر تستعمل هاد لي مو تكنيك تو سا، اولا لي تكنيك دو فونت. كاينه بزاف ديال لي فورماسيون البنات، دونك خصكم غير تكونوا موتيفي. انا واحد الفتره البنات كنت افون، ولكن بعد مع المرض صافي بحال الا طلاشيت وترخيت. واحد الحاجه البنات باش ما ننساهاش، الا كتاب وتسجلتوا في السيت ديال بول امبلوا، فوزيت اوبليجي انكم ديروا لا ميزاجور، تاكtualiزيو اون فوا بار موا. كتدخلوا للموقع وكتديروا كوم كوا بانكم خدمتوا ولا ما خدمتوش، كديكلاريو لا سيتوياسيون ديالكم كل شهر باش كتبقاو مسجلين. الا ما درتوهاش البنات اوتوماتيكمون كتغاديا وما كتبقاوش مسجلين في بول امبلوا، كيخصكم تعاودوا لانسكريبسيون. المهم لتفادي هذا الشيء راه كاينه ان كالندريي في لو سيت كديروه في التليفون ديالكم في لابليكاسيون. ملي كيجي الوقت
ديال الديكلاراسيون نورمالمون كتكون من لا فان دو موا حتى لو 15. مبقيتش عاقله. المهم كيجيني ميساج واحد النوتيفيكاسيون وديك الساعه كندير لا ميزاجور. واخا تكونوا ما خدامينش كتبقاو ديروا ديك لا ميزاجور باش نتوما مسجلين مع بول امبلوا وكتحسب كتحسبوا الاقدميه راكم مسجلين وباقيين بلا خدمه مع بول امبلوا. وكما قلت لكم خصكم دائما تبرزطوهم. المهم انا ما بغاش هذا الفيديو يجي طويل، مي بغيت نبقى ندخل لكم هكا الحوايج اجتماعيين في الفيديو. جاري جو بونس ما غاديش يتعطل دابا باش يجي. غادي نمشي نتقدى 2 3 تروك في الدي يمكن، و جو بونس غادي ندوز ضروري اكسيون لحقاش الدي جارتها اكسيون، ونشوف لا كاين شي حاجه جديده غادي نوريها لكم بطبيعه الحال. وفاش ندخل للدار غادي نبارطاجي معكم شنو غادي نوجد للعشاء وصافي. هذا ما كان البنات. اكيد بزاف البنات كيسولوني واش كاين دي فورماسيون اللي كتخلصوا عليهم، فبطبيعه الحال دابا انا 6 سنين كاين 3 ولا 4 فورماسيون تخلصت عليهم. كاينه فورماسيون صغيره اللي كنت درت فيها يمكن 80 ساعه اونغلي تكنيكي كوميرسيال، واللي كنت دوزت من موراها دوزت الطويك ونجحت فيه. هما اللي خلصوا لي الطويك البنات. سي ان ديبلوم ديال لونغلي. النيفو ديالك ديال لونغلي سي ان ديبلوم لي ريكونو، تقدروا يعني ريكونو تخدمي فيه فيما بغيتي، كنحطو في السي في ديالي. وكاينه البنات شنو كنسميوه، كاينه دي فورماسيون. كاينه اول فورماسيون بعدا اللي درت البنات في الاول اللي اقترحوا عليا من غير دوك لي فورماسيون اللي ما كنتش كتخلص فيهم ديال السي في، دوك الورشات كتمشي كيفاش تبريزونطاي شي اونتروتيان. هادشي راه مهم واخا ما تخلصوش عليه، راه كتاخذوا منه بزاف ديال التجارب وكتشوفوا ناس اخرين حتى هما بحالكم كيقلبوا على الخدمه. كيديروا لكم دي سيمولاسيون ديال لي زونتروتيان، يعني كتدخلي كيكون شي واحد داير راسو زعما هو لو باترون ديال واحد لونتربريز، كيطرح عليك الاسئله، كيشوفوا البوستور ديالك كيفاش غتجلسي، كيفاش غادي تهضري، كيفاش غادي تسلمي على لا بيرسون. حتى ديك التسليمه الا كانت يدك فازقه راه خصك تخدمي عليها. هذه غير بغيت غير باش نعطيكم مثال وصافي. هادشي كامل البنات دزت منه، وكيعلموكم كيفاش تبريزونطاو، يعني منين تدخلي تهضري مع شي واحد هكا في. المهم صحاب الحال قلت هادو غيحبسوني يقولوا لي اش كتصوري هنايا. هادشي كامل البنات كتستافدوا منه. ولي لي فورماسيون اللي كيكونوا بيونط، اول وحده انا كنت درتها البنات دوزتها 3 موا في واحد لو سونتر الابوراسيون دان بروجي بروفيسيونيل، هذه خاصه بلي زانديكابي. و جو سي كو كاين دي تروك هكا الناس اللي ما عندهمش مشاكل ديال الصحه، فكتمشيو كيقترحوا عليكم درسي الدوسي ديالك مده 3 شهور، تيكونوا دي بروفيسيونيل، كديروا بزاف ديال لي كور، كتمشيو يعني اش غنقول لكم، ديك التجربه ديال 3 موا تعلمت فيها بزاف ديال الحوايج. كنديروا لي كور ومن بعد كيكون عندنا اوبليغاسيون ندوزو 2 ستاج في دي زونتربريز اللي كنختاروهم على حساب البروجي بروفيسيونيل. هاد فورماسيون هادي ديال 3 شهور خدموا معايا شنو باغيه انا ندير على حساب لي بروبليم دو سونتي اللي عندي، يعني كيدرسوا معاك داكشي اللي قريتي واللي تعلمتي في حياتك بروفيسيونيل من غير القرايه، خدمتي في قهوه، خدمتي في باتيسري، خدمتي في هذا، وكيشوفوا الميولات ديالك. وكنكونوا اون جروب، يعني حنا كنا شي 15 واحد، وكنا كانت عندنا ديك لا ريكونيسونس ترافايور هانديكابي، وكانوا معنا فريمون دي جون اللي عندهم دي بروبليم دو سونتي يعني بلو غراف. كاين الناس اللي عندهم موبيليتي ريدويت، كاين المهم كنا مخلطين، وكانوا معنا دي بروفيسيونيل. كنمشيو كنبقاو نهضروا على لي بروبليم دو سونتي اللي عندنا، شنو هما الحوايج اللي كيبلوكيونا، شنو هما الحوايج اللي كنقدروا نديرو، شنو هما الحوايج اللي كيموتيفيونا، وشنو الحوايج اللي باغيين نديرو اللي كنحسوا براسنا اننا كنديروهم ماشي غير باش نتخلصوا، مي بور ساتيسفير ان بوزوان ديالنا حنا. يعني كتحسي براسك كديري شي حاجه كتريحك. وصا سا ايتي سوبر بيان البنات. بوندون 3 موا كنا كنديروا خرجات دو طون ان طون هكا اون ايكيب اون جروب، و سايتي بيي البنات. يعني باش نقول لكم انا طونك بيرسون يعني ما خدماتش فريمون في فرنسا وكنت يلاه جيت، كنت كنشد 600 اورو اي كالك. كانت هاد 600 اورو و38. هاد 600 اورو 38 حيت عندي ديك الريكونيسونس دو ترافايور هانديكابي. جو بونس اون بيرسون ما عندوش غيشد 400 اورو اي كالك، والاغلبيه ديال الناس اللي كانوا معايا كان كيشدوا حتى ل 2000 اورو في هاد لا فورماسيون بار موا. يعني بوندون 3 موا كانت كتجيهم 2000 اورو لانهم كانوا خدامين وكان عندهم لي بوين ديال الشوماج، بزاف ديال الحوايج ما ندخلش في هادشي حيت ما كنفهمش فيه. مي بور مون كا انايا جيت من المغرب
اترونجير ما عنديش الجنسيه، كنت كنشد 600 اورو 38. الحمد لله، كنت حامد الله وشاكره عليها. يعني كانت كتعاونني في الترونسبور بزاف ديال الحوايج، كنتقدى منها، كندير منها اللي بغيت. فلوس ديالي هذيك كيعطيها ليا الكونسي ريجيونال. وكما قلت لكم كانوا كيعلمونا في السي في الورشات ديال لي سيمولاسيون، حتى هما كانوا كيديروهم معانا. وكتب لي درت ستاج ديالي عندهم 15 يوم طونك سكرتير. ومن بعد درتو في لوبيتال، لوبيتال هنايا ديال بوزول، حتى هو درتو في لي زارشيف 15 جور. ولكن الخدمه ديال لي زارشيف مقارنه مع ديال بعدا باش كيشوفوك دون لو بان واش تقدر دير هاد الخدمه ولا لا. مي لي زارشيف جاتني قضيه شويه صعيبه، لان كاين الدواسه وكتهزي الثقل وكتبقاي تدفعي كروسه فيها الدواسه. ولكن استفدت منها وعرفت لي كاباسيتي ديالي. المهم حسيت براسي هذا الفيديو غادي نهضر فيها بزاف وانا ما دايرهاش على هذا السوجي هذا. فوالا. عرفتي اش كنظن شنو غندير البنات؟ غادي ننزل لكم هذا الفيديو هذه، ولكن ما غندخلش فيها هادشي بومبوا، غادي نخليه بوحديتو. دونك هذه الفورماسيون الاولانيه تخلصت فيها. كذلك درت اون فورماسيون دونجلي تكنيك كوميرسيال كما قلت لكم، فيها 80 ساعه هي تخلصت فيها. ودوزت الامتحان ديال التويك اللي كيدير 1000 اورو وما عرفتش شحال. المهم انا ما خلصتوش، يعني الكونسي ريجيونال هو اللي كيخلص لي فري ديال السكولاريتي ديال هاد الفورماسيون، ماشي سكولاريتي. و اون اوتر فورماسيون ثاني كنت دوزت ما بقيتش عاقله، فورماسيون ديال السكرتاريا درتها في الكغيطه البنات. ولكن هذه كدوزو امتحان، يعني ما كيختاروش الناس غير هكا. كانوا دي كونديداتور، دوزنا امتحان وخداو واحد العدد معين من الناس. يعني هادشي كان على الموتيفاسيون. وهاد الفورماسيون هذه مالوغوزمون كانت قريبه ليا، كنت كنمشي غير لرجليا وزوينه وكانت عجباني. بوغ دي ريزون دو سونتي بقات ليا 3 شهور وندوز الامتحان وما كملتش، مرضوا ليا عينيا. المهم ما نعاود لكمش هاد لي باتاتا ديال المرض بلا ما نعاودهم لكم. فمالوغوزمون ما كملتهاش، وحتى هي كنت كنتخلص البنات 600 اورو وشي حاجه. دونك دابا جيت لاكسيون البنات. كاينين هاد لي بليد ب 15 اورو 95، فيهم 130 في 170. كاين في هاد الغوز هذا، وكاينه في هاد لو غري رطيط بين هادو وشويه غلاضين. هاد الغوز هذا زوين. هادو راه دايرينهم اون بروموسيون دابا 7 اورو 49. هادو في الالوان تا هما رطبين، فيهم 150 في 200. برودوي ديال نيتواياج ديال لا فيسيل، هادي باش كتحيد الريحه الخايبه، دايرينو ب 1.95 اورو. نورمالمون كيدير اكثر من هادشي. هاد لا مارك فينيش. ريدكسيون في لي طابليت، كاينه هادي 7 اورو 29، هادي فيها 85. وكاينه هادو 55. كاينه هاد الصغيره 26، الصغيره ب 3 اورو 29، وهذه ب 6 اورو 19، والكبيره 7 اورو 29. هاد لي كادغ هادو 1 اورو 99، فيه 13 في 18. 1 اورو 35 كاين في لارجونتي، ما بالياش لون واحد اخر، فيها 13 في 18. جابوا هاد الشبيكات هادو 2 اورو 95. كاينين هادو في الالوان، هادو عجبوني 2 اورو 99. كاينه في الدوغي وفي الخضر وفي الكحل. هادو كبارين، هادو معرفتش واش هذا هو الثمن ديالو. كداش من الاثمنه البنات، لان كلشي مخربق هنايا، شي واحد خربق كلشي. المهم غير نوريهم لكم تاخذوا فكره. لي بلاطو راه كاينين هادوك اللي عندهم الرجيلات 3 اورو 99. وهاد لي سوز اسيات ب 1 اورو 59 بايتي، هادو زوينين 1 اورو 59. لي سيت دو طابل بايتي 2 اورو 99. راهم مغلفين، ما نعرفش كيفاش نشرح لكم، وثقالين صراحه زوينين. ولكن 2 اورو 99 فيهم 33 سنتيمتر. كاين هاد اللون، كاين هاد اللون والكحل والبيج. شفتوا شحال زوينين لي باني اللي كتديروهم وحده فوق وحده اون بيلا ب 2 اورو 49. كاينه في البيض، في الكحل وفي الكري، زوينين. وهنايا البنات دخلت من اكسيون، تلاقيت حتى ما بيل سور، حتى هي مشات معايا الاكسيون فيت في. والصراحه ما قدرتش نصور لكم في خاطري،
ملي كيكون معايا شي حد كنديرونجا، ملي كنكون بوحدي كناخذ الوقت ديالي وكنصور تو دوسمون. مي فريمون ما كانوش شي حوايج جدادين. الحوايج اللي جداد راه وريتهم لكم في لا فيديو. جيسبر الفيديو ما تكونش طويله. دونك قبل ما نوريكم لي كيلكو زاشا، فريمون ما درتش لي زاشا بزاف عند اكسيون، وليت كنغيزوني وكنشري الحويجات اللي غنستافد منهم وكنعرف راسي غادي نستعملهم وهكا كيكونوا زوينين. دونك بغيت نوريكم دابور هاد الكولي اللي توصلت به هي 2 و 3 جور من عند لا مارك جون فريدا. دو طون زون طون كيصيفطوا لي هكا دي برودوي ديال الشعر. انا عندي الشعر بوكلي، وهاد لاغام ديالهم اللي عقلتو كنت جربتها هادي شي عام. و دو طون زون طون ملي كنلقاهم اون ريدكسيون اون بروموسيون جو دير كناخذهم. سورتو عندهم واحد لو سبراي كيديسيبليني لي بوكل. انا في الصيف كنبوكلي شعري بزاف، فملي ما كنبغيش يكون فيه داك ليفي ميدم ولا غرا كندير له هذاك السبراي. دابا راه ما بقاش ليا. وحتى هاد لاغام هادي لي كونسو سبيسيالمون بور لي شوفو فريزي. صيفطوا ليا لو شامبوان راه ديجا جربته بوكل كوتور، وهذا لابري شامبوان. هادو تلقاوهم في كاع لي غروند سورفاس البنات. اسوبلي اي هيدرات لي شوفو ناتورالمون بوكلي. والجديد في هادشي علاش بغيت نجربوها البنات، فيه اون كريم البوكل ديفيني، يعني كيبقى يخلي كيديفيني لكم حتى هو لا بوكل مزيان، ما كيبقاوش دي فريزوتي. وسي يكري هنايا توني لونغ دوري. المهم انا غادي نجربو هذا. جو بونس تيكستور ديالو كريم راه مكتوبه. غادي نجربو داكشي علاش غير بروبوزاو عليا انهم يصيفطوه ليا، قلت غادي نجربو. مي سينون لو شامبوان ولا بري شامبوان راه كيعجبني. اغلبيه ديال الوقت كنشريه في الصيف. دونك هذا اللي جاني عن طريق اوكتولي. وجاني ان بتي كولي في هذا لو برودوي من عند سيفورا، كريم ريكونفورتونت هيدرات اي ريبار. هاد لا كريم هادي فيها 3 ديال الزيوت. هادشي اللي مكتوب فيها، باقا ما استعملتهاش البنات. انغريديون فروم ناتورال اوريجين، فيها يعني لي زانغريديون ديالها من مواد طبيعيه. 3 زويل. المهم هادشي اللي عارفه جوسكا مانون. وفيها 50 ام غادي نوريها لكم حيت كاين بزاف البنات كيعجبهم يشريو لي برودوي ديال سيفورا. انا كيعجبوني لي روج ليفر ديال سيفورا، لي بودر، بزاف ديال الماكياج عندهم كيعجبني. الثمن مناسب والكاليتي زوينه، يعني ماشي بالضروره الانسان يشري شي حاجه غاليه. دونك الكريم دايره بحال هكا بتي بو، وراني باقا ما جربته. الريحه ديالو بصراحه ما زويناش بزاف، عاديه. مي بون غادي نجربو الا كان افيكاس ماشي مشكل الريحه. المهم هذا من عند سيفورا، وحتى هو جاني عن طريق اوكتولي. دونك هادشي اللي كاينه بالنسبه داكشي اللي توصلت به. دابا غنوريكم المشتريات ديال اكسيون. بالنسبه لاكسيون البنات خديت دي برودوي ديال الميناج كناخذهم. دابا رجعت كناخذهم في اكسيون، سورتو هادوك اللي فيهم تقريبا 97% ديال لي برودوي ناتوريل، فيهم ريحه زوينه ولومبالاج ديالهم خفيف وصراحه بيو ديغرادابل. فاخديت هذا البرودوي هذا ديال تابي كاربت كلينر، اللي نورمالمون هو كيكون عندهم في هكا في ان فلاكون ا فابوريزي، ماشي بحال هكا. كما قلت لكم نورمالمون كان عندهم واحد الشكل اخر. هذا اول مره نشوفه عندهم. مكتوبه فيه اكتيف فوم، كيكون فيه هكا لاموس. غادي نجربو. مي نورمالمون بحال هاد لي برودوي دائما كنخدم بهم وكيصدقوا ليا. الزربيه ديالي كنخدمها غير بهاد لي برودوي. هذا غنقول لكم الثمن لان بزاف البنات كيقولوا لي بقيت تقولي لنا الاثمنه. هذا كيدير 1.39 € البنات، سي با شير. وفيه 500 ml. دوزيام برودوي البنات هو السيف، حتى هو ديال النيطواياج. هذا لا يعلى عليه. كاينه هذا وكاينه ديال الحامض. هذا انا كنستعملو في لاصال دو بان، خصوصا البلايص البويض كديروه دقه بطله البنات كينيطوايي سوبر بيان. وحتى ليفيي اللي عندكم في البيض كيخرجوا كيشعل. المهم خديت هذا السيف، سيف كريم ريكوري داير 1.29 € فيه 500 ml. وهذا لوريجينال. كذلك من لي برودوي ديال النيطواياج خديت هذا ديال الكوزينه. عندي لو روز، عندي لو بلو ديال لاصال دو بان. لو روز سي ان باس بارتو، تمسحوا به الغبره في الدار، السراجم، تستعملوا لاي حاجه. وهذا خاص بالكوزينه. هذا ثاني مره كنشريه، الريحه فيه واعره. وهادو اللي رجعت كناخذ حتى في الرونجمون ديالهم تحت ليفي كيجيو هكا زويونين. دونك هذا البنات الثمن ديالو 1.39 €. هما كلهم كيديروا 1.39 € بهذا الحجم هذا، دايرين نفس الثمن.
هنايا البنات خديت الميني اوريو. الا كنتو بحالي كيعجبكم الكابوتشينو هكا في عشيه اولا شي مرات الصباح الفطور، فهذا كيجي زوين هكا تحطوه لوليداتكم مع الكابوتشينو مع شويه ديال الكريم شانتيي، كيجي زوين. هادو صغيورين سي دي ميني وكيديروا في اكسيون 1.49 في دوطخ ماغازان راهم غاليين. هاد البو هذا فيه 115 غرام وكيجيو حلوين هكا في البريزونطاسيون. وهنايا غادي نوريكم اخر برودوي اللي خديت هو في لا ديكوراسيون. صراحه ما كانتش شي حاجه اخرى عجبتني في المغازان، هما غتكونوا شفتوهم، هما هاد لي سيت دو طابل هادو البنات كيحمقوا البنات كيحمقوا. هما ديال العقيق، ما عرفتش البنات كاين اللي غيشوفوا غادي يحسب لهم غير عاديين. هما هنايا مغلفين بالثوب هكا بحال الفلوغ، وهنا هذا عقيق البنات وثقالين. شوفوا كي دايرين، رانا وريتكم الالوان اللي كاينين في الدوغي، وكاينه في هذا اللون، وكاينه واحد الكري فيه الكحل، وكاينه في البيج. انا الصراحه حرت انا لون ناخذ، وقلت غادي ناخذ الكحل اللي غادي يمشي لي مع الطبله ديالي، ومهم حيت عجبوني بزاف، وهذا اللون هو اللي غادي نستعملو بزاف. الدوغي الا عندكم لا ديكوراسيون في الدوغي، انا باقا عاد كنبدل شويه بشويه الصراحه، غزالين البنات. الثمن ديالهم شويه طالع، 2.99 اورو الوحده، يعني 3 اورو. دونك 3 تقاموا عليا ب 11 اورو كيلك. 4 اصلا في الغيون كانوا 4 كحل، 4 دوغي، 4 في البلونكاس في البيج، و4 في داك الكغي اللي فيه الكحل، يعني ما كانوش 6. انا عندي 4 الكراسه خديت غير 4 جاوني هما هادوك. صراحه زوينين البنات. للاسف ما غاديش يبانوا لكم، ما غاديش تبان لكم الكاليتي ديالهم، والشكل ديال لي سيت دو طابل ماشي ثقالين. ما عرفتش كيفاش غنقول لكم البنات. فوالا انا عجبوني بزاف. قولوا لي الراي ديالكم البنات، واش شفتوهم حتى نتوما في لي ماغازان، وشحال فيهم؟ 33 سنتيمتر ومكتوبه فيه صنع في الهند، ميد ان انديا. صراحه عجبوني البنات، وهذا راه العقيق كما قلت لكم زوينين بزاف. المهم البنات باش ما يجيش الفيديو طويل، بالنسبه للعشاء ما غاديش نبارطاجي معكم شنو غادي ندير اليوم. من البارح درت بيتزا زوينه، الباط ديال الدار، لاصوص ديال الدار، كتجي هائله. الناس اللي كيشريو هكا دو طون طون لا شاركوتري حلال، فكفكره تقدروا ديروها للعشاء، والصراحه كتجي واعره، ضروري خصكم تجربوها. انا مره كنديرها هكا، كنكون عاكزه هي كتجيني سهله وراجلي كتعجبو بزاف. دونك غادي نبارطاجي معكم لا غوسيت ديال هاد البيتزا بالجامبون ديال البولي، تقدروا ديروها بالجامبون ديال الهدان، راها سهله وصافي. كنقول لكم بقاو معايا حتى الاخر ديال لا فيديو.